جوارينا غادي نبداو واحد المسلسل جديد بعد نهاية مسلسل الصحراء الغربية. غادي نبداو مسلسل جديد باسم الصحراء الشرقية. حنا راه كنهضروا بالأدلة وخاطينا السياسة جوارينا. أنا بعدا خاطيني السياسة، ولكن كنهضروا بالأدلة. أنا جبت لكم الدليل على أن تندوف أو الصحراء الشرقية كانت مغربية قبل أن يقتطعها منا المستعمر. فهذا الطابع سنة 1947 فيه تندوف Maroc، ها كما كتشوفوا بالدليل، كلشي باين. فجوارينا حنا غادي نسترجعوا الأراضي ديالنا ونرجعوا الخريطة ديالنا كاملة كما كانت قبل الاستعمار، واللي عنده شي حق بصحته. مهم الصحراء الشرقية ترجع إلى أحضان المملكة المغربية. فعاشت المملكة المغربية الشريفة من طنجة للكويرة، ومن العيون إلى تندوف، بشار، أدرار ومغنية وتلمسان المغربية. Peace.